دمعة في حجر الوطن. كان لسه راجع من السفر وبدمعة عريانة الونس قالت عينيه. عدت سنين والرجل ماشية بدون كعوب. بصيت عليه وبنص قلبي قلت له الغربة خيش، من بره جايز يسترك لكن بياكل في الحنين. قام قال لي صادق يا خل. قلعت ابويا في نقطة التفتيش بكى وجريت حزين، غطيت عينيا بجفن امي، حوشت شكلي في كفها، حطيت صحابي والقهاوي في جيب قميصي، وشوشت شعري قال لي سافر. يمكن فرحت دهنت وشي براءة الأطفال لما افتكرت إن البريمو لما بلعب طيارات، وإن الحقيقة اللعبة دي أسهل طريقة لقلب قطي، وإن اللي طاير في السماء مش طيارات دول حدايات. فلقيتني عادي ببتسم لما افتكرت بدمعتي حلم الولاد. هي البلد من فوق هتبقى ازاي يا واد. بصيت لبيتنا لقيته ساند على الرصيف قاعد بيتسوي الرجوعي. في الوقت ده ما بقتش عارف سافرت قاصد ولا برضو غصب عني. اول كلام بعد الوصول كانت هي امي وصوتها متعفر خبيث. عايزاك تجيب لي علاج يا واد، من وقت ما انت هجرتني وانا قلبي متلخلخ مكانه. الغربة للجدعان وطن. قالها لابويا بحسرته رغم انه كان بيداري قلبه في السديري لحسن يطوله عرق خوف. طمنت عاد بنبرتي رغم ان قلبي مات في جلده. سلمت عمري للجنيه واتسقت مر، اتسقت قهر، اتسقت موت، والعمر مفروض 1000 قبر. بسأل صحابي قالوا لي لسه في عرفنا دول يبقوا شهر. من وقتها وخلاص عرفت ان الزمن مش كل واحد. كان العجيب لما العيون خطفتها ايد الذكريات، رميت عليها قميص صحابي والقهاوي، من الوجع زاد البياض. الجوع هنا قبلة صلاة، اما الجماعة فرض دايما على الغريب. خبيت ضلوعي جوه جدران غربتي، صبرت عيني ببص على الصورة بحياة، زي اللي مش عايز يعاين في النتيجة تاريخ وفاته، خايف ان الوقت يسرق منه عمره ويتنسي. علقت عمري سبحة على باب الليالي، نز من حبل الوصال دم التجارب، ودينا اهو برجع لهم في الهيئة عادي، بس خينان الكعوب فاقد متاع الرحلة بين ممنوع وجايز، شايل زمن على كتف مبتور الدراع، كسبان رهاني في دنيا جات من غير جوايز، خسران حياتي يا رب في مقابلة ووداع، خسران يا رب وبسألك ليه اسم فايد. شكرا.